أنا مو مطلوب لأحد، اللي قدرت عليه سويته، ما قصرت وياك أبدا، خاطرك ضحيت بكل شيء. هسه جاي تحاسبيني؟ على شنو؟ على شنو تطالبيني ها؟ دمرتي حياتنا بعنادك وغرورك، سويتي عيشتنا نار وحرقت بيها الخضر واليابس. ليش؟ تتذكرينك الليلة؟ جابلتي المراية ساعات طويلة، واهتمامك الزايد بنفسك ما خلاك تشوفين حالتي الدمرة، لأن ما كنت تشوفين أحد غير نفسك وبس، ولا لحظة فكرت. كنت طايرة بس رتب أسرع ما يكون توصلني هناك. ليش قاعد؟ ليش ما تلبس؟ يمتى تجهز؟ أدري الخاطر شنو؟ الخاطر الصور واللايكات. فكرك ما كان يمي، كل وجودك كان هناك، ذاك احتفال البايخ. بس بالأخير تأخرنا. حكيك وايد يعجبني، خوش حكي، عافية عافية عليك. هذا طبعك الأول والتالي، بس شايفة نفسك وبس، ما تهتمين لكلامي أبداً. لأنك بس تحكي والصبح تنسى كل شيء، تنسى حتى نفسك. إي مو لازم أنسى، إذا ما أنسى راح أتجنن من سوالفك. أنت مجنونة، أنا ما أنسى، مستحيل أنسى شيء، بس مرات أختار السكوت لأن ماكو أحد يسمع ويفهم. يريد أحد يسمع ويفهمه، لازم هو هم يسمع ويفهم الناس. شنو الفرق؟ قل لي انت شو وقت سمعتني ها؟ اصلا هم تتذكر اخر مرة انا وياك شو وقت سولفنا؟ انت من كلامي بس تسمعين شيء تردينه، وبالاخير هم تفهمين شيء تحبين تفهمينه، بعد من الحكي والسوالف وتخريب الاعصاب. انت مو صاحي، مجنونة وجننتيني وياك. خلاص خلاص خلاص، الحق وياك، اصلا انا الغلطان. زين؟ ايه هي هاي المشكلة. دخانك كنت تارس راسك بيه، كان حرقك حرق. بس ايش بعد؟ واخذتش منه؟ هالقد لا طفينا وشعلينا بس. تعرفني أحب رقص الأضواء، يذكرني ليلة الاحتفال. أشرت لذيك السيارة الملعونة 1000 مرة، بس ما شافت إشارة سيارتنا. أنت ما شفتيها؟ شلون كانت تجي صوبنا؟ إحنا كنا على الجسر، أنت كنت محتر وجسمك كان صاير نار، دخانك كنت تارس راسك بيه، كان حرقك حرق. بدت تسبح وتبرد نفسك شوية. شو اللي جبه الكذب كله؟ كم مرة قلت لك لا تجيبين طاري هذول الخزعبلات؟ حتر الجسر. قولي بعد ما تحبيني، قولي كل هاي المدة كنت مجبورة تستمرين وياي بهاي الحياة الباردة. بس ما اريد اسمع منك شي بعد. انا اصلا طاقي اللي طقني، رحمة بنتك شي ظالمة. هسه عرفت بنتك، لكن الليالي كانت تريدك، تحب تنام بحضنك. وين كنت؟ أنا ما قصرت وياها بشيء، دللتها دلال الأميرات. قصورك هنا تفكر كل شيء بالفلوس، نسيتنا ونسيت نفسك وضيعت روحك بيهم. من لحظة على هاي العيشة الماسخة، لو ذيك الليلة ما استعجلت روحة الاحتفال ما صار بينا اللي صار وما شفنا كل هاي المشاكل. ألف مرة قلت لك ما كان احتفال، كنا رايحين للمستشفى، أبوي كان بالغيبوبة بين الحياة والموت. مستشفى؟ كلهم بالحقيقة، كلهم خلي يدرون بكل شيء، كلهم غبار دخانك خنقنا وغطى على كل حياتنا. بس شو عاد، بس. ماكو شيء، هد اعصابك. تريد تروح؟ تريد تخليني وحدي؟ احنا كنا يمك، لا تفكر بشيء يأذيك. احب قلها لا تروح، احكي وياها راح اتغير. ها دكتور بشر، شلون حالته؟